بلشت الصيفية، بدي آيس كريم، الكل بده آيس كريم، منشان هيك رح نعمل آيس كريم بس بنكهات الحلويات المشهورة. ها؟ ايه رح نعمل آيس كريم على شوكليت فاتش كيك، ستروبري تشيز كيك، أبل كرامبل، ورح يزبطوا؟ مم. ما إذا زبطوا معي أكيد حيزبطوا معكم. أنا ربا. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وتفعلوا الجرس بهيدي الطريقة ليوصلكن إشعارات بكل الفيديوهات الجديدة. يلا خلينا نبلش. عم بستعمل كيلو من الآيس كريم يلي على فانيلا الجاهز من السوبر ماركت، ورح أتركه شوي يطرى بحرارة الغرفة منشان يسهل التعامل معه. اليوم كتير رح نستعمل أغراض من السوبر ماركت جاهزة، ومش رح نعذب حالنا أبداً. رح نبتدي بأول نوع يلي هو كرامبل التفاح أو الأبل كرامبل. عندي 3 تفاحات رح أقشرهم وأقطعهم مكعبات صغيرة، ورح أحطهم بقلب طنجرة صغيرة أو كسرول على النار، وضفلن شوية مي وحركن على نار متوسطة. وبس يبلشوا التفاحات يطروا شوي رح ضفلن ملعقة كبيرة من السكر، وبستمر بالتحريك على نار متوسطة. وبعدين رح نضيف صديق التفاح الدائم نصف ملعقة صغيرة من القرفة، وبستمر بالتحريك لغاية ما التفاح يستوي تماما ويصير طري، وبرجع بواسطة المطحنة اليدوية بطحنه ليصير عندي بيوريه أو ليصير عندي أبل صوص. بالإضافة للتفاح أنا بحاجة ل10 حبات من بسكويت الدايجستيف يلي رح أحطهم بكيس نايلون محكم الإغلاق، ورح كسرهم بهيدي الطريقة. كمية الدايجستيف هيدي رح تكفيني لكل وصفات الآيس كريم يلي رح نحضرها اليوم مع بعض. وطبعا مين فاضي يقعد يعمل كراميل صوص؟ رح نستعمل كراميل صوص جاهزة من السوبر ماركت. شوفوا ما أحلاها بتجنن. وكمان رح استعمل وعاء بلاستيك. رح ابتدي بوضع طبقة من الآيس كريم بكعب الوعاء، وبعدين رح أوضع الأبل بيوريه أو الأبل صوص يلي حضرناها سوا بهيدي الطريقة بعاد عن بعض، ورح وزع شوي من الدايجستيف فوق التفاحات بهيدي الطريقة. إذا معكن وقت تطحنوا الدايجستيف بمحضرة الطعام طبعا أحسن وأحسن. وبرجع بحط القليل من الكراميل صوص فوق التفاح وفوق الدايجستيف بهيدي الطريقة، وراح أغطي كل شي بطبقة تانية من الآيس كريم. شايفين كيف لما الآيس كريم تكون طرية كتير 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 بيكون الشغل سهل فيها. وراح كمل بنفس الطريقة، راح أحط شوي من التفاح وشوي من الدايجستيف فوق التفاحات، وبواسطة سكين رح حرك الآيس كريم مع كل المكونات بهيدي الطريقة منشان نحاول نعمل ماربل إفكت أو شكل رخامي. وآخر شي رح حط شوي من الكراميل صوص على الوجه أو على السطح، وارجع حرك بالسكين شوي صغيرة ليمتزج الكراميل مع بقية المكونات. وهيدا هو الشكل الرخامي اللي كنت عم قلكن عنه. رح نغطي الوعاء ونوضعه بالفريزر. أما التشيز كيك بالفراولة، أنا بحاجة لحوالي 20 حبة من الفراولة قياس صغير أو 10 قياس متوسط، نفس الدايجستيف يلي طحناهم قبل شوي، القليل من مربى الفراولة، وعندي ملعقتين كبار من الجبنة الكريمية. بوعاء بلاستيك آخر رح أرجع كرر نفس الخطوات يلي عملتها بالأبل كرامبل سابقا، القليل من الآيس كريم، ورح وزع فوق هيدي الطبقة قطع الفراولة المقطعة، ورح ضيف القليل من المربى بهيدي الطريقة. على فكرة ممكن تطحنوا الفراولة أو الفراز إذا بتحبوا وتتركون قطع يلي بريحكن. طبعا تشيز كيك نحن بحاجة لطعمة التشيز كيك، يعني لازم نضيف القليل من الجبن الكريمي، وأكيد أكيد لا غنى عن الدايجستيف بالتشيز كيك. رح رش القليل من الدايجستيف المطحون
بواسطة سكين رح ارجع اعمل هيدي الحركة يلي عملتها مع الابل كرامبل ويلي رح تعطيني هيدا التأثير الرخامي او الماربل افكت. رح اغطي كل المكونات بطبقة اخيرة من الايس كريم بهيدا الشكل، وارجع احط فوقهم القليل من الفراولة او الفريز، وبرجع بعيد الكرة شوي من المربى وشوي من الجبن الكريمي بهيدي الطريقة، وأخيرا القليل من الدايجستيف. وأخيرا رح أرجع حرك بالسكين بنفس الطريقة لا يكون عندي الماربل افكت. رح أغطي الوعاء وبالفريزر. وهلأ الفudge كيك على شوكولات. رح أحضر جناش سهلة وسريعة. كمية الشوكولا اللي رح تستخدموها بتضيفوا فوقهم نفس الكمية كريمة سائلة، وبتضعوهم بالميكروويف لمدة 30 ثانية فقط. طبعا مش هيدي الطريقة لتحضير الجناش المظبوطة على أصولها، بس هيدي جناش اكسبريس إذا بدكن وتفي بالغرض. رح نحرك الشوكولا والكريمة كتير منيح مع بعض لغاية ما يدوب الشوكولا تماما بالكريمة وتصير الجناش جاهزة عندي. رح أوضع الجناش بالفريزر حوالي تقريبا 10 دقايق، وبهيدا الوقت رح ابتدي بتحضير الكيك أو الشوكولات فudge. عم بستعين بكيك جاهز من السوبر ماركت، لقيت هول الكب كيكس المهضومين، وبوعاء بلاستيك أيضا رح أوضع طبقة من الآيس كريم مثل ما عملنا سابقا، ورح وزع قطع الكيك. أي نوع كيك بتلاقوه بالسوبر ماركت، كيك يكون طري، ممكن سبونج أو براونيز، أي شي ممكن ينفع. رح وزع الكيك بهيدي الطريقة فوق الآيس كريم، ورح أرجع وزع فوقن القليل من الجناش يلي حضرناها مع بعض. عن جد روعة. وكمان الماربل افكت مرة تانية، بس هالمرة باستخدام ملعقة صغيرة. ضل عندي بس شقفة صغيرة من الكب كيك رح وزعها على السطح بهيدا الشكل، ورح ارجع اضيف القليل من الجناش بهيدي الطريقة. وزع المزيج تماما وشوي بالملعقة وخلصنا. وهاي تالت نوع آيس كريم خطينا الوعاء وبالفريزر. لازم توضعوا الآيس كريم بالفريزر لمدة أقلها 6 ساعات. وهيدي النتيجة النهائية. والآن حان موعد الحقيقة. خلينا نشوف مع بعض آيس كريم الشوكولات فudge كيك. شفتوا الماربل افكت شو طلع حلو؟ وعنا الابل كرامبل او كرامبل التفاح. ما كتير مبين الماربل افكت هون لانه كان الغطا موجود على الكونتينر من فوق. واخر شي تشيز كيك الفراولة. شكلهم كتير حلو. وهلأ طبعا صار وقت الأكل. خلينا نقدم مع بعض أول نوع يلي هو الشوكولات فudge كيك، تاني نوع الأبل كرامبل، وتالت نوع تشيز كيك بالفراولة أو الفريز. ممكن تزينوا الآيس كريم بالطريقة يلي بتحبوها بشو ما كان متوفر عندكم بالبيت. كونوا كرياتيف. زينت الشوكولات فudge بالقليل من صوص الشوكولا، وحطيت على الأبل كرامبل قطع صغيرة من التوفي والقليل من حبيبات الشوكولا السوداء والبيضاء كانت موجودة عندي، وطبعا شوي من الكراميل صوص وحبة فريز صغيرة وشوي من صلصة الفراولة. شوفوا معي هالنتيجة الرائعة لآيس كريم بجنن. ما أخد معنا مجهود، ما أخد معنا وقت، وطعمتهم فعلا فعلا رائعة. وممكن تستعملوا نفس طريقتي لتبتكروا نكهات جديدة ومختلفة. ما تنسوا إذا زبطت معي أكيد بتزبط معكن.
وأنا برجع بشوفكن بفيديو جديد.